بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا في فيديو اليوم سنصحح نموذج الفرض الأول. النموذج الثاني فيزياء لتحميل الفرض يمكن تحميله عن موقع pc1.ma. إذا التمرين الأول répondre par vrai ou faux، نجيب بصحيح أم خطأ. نقرأ المعلومة بشكل جيد ثم نجيب بصحيح أم خطأ. Le cuivre a une couleur rouge brique. Le cuivre هو c'est un métal، فلز النحاس، وكنعرفوا أن الكويف يتميز بلونه الأحمر الأجوري. Donc le cuivre est caractérisé par sa couleur rouge brique. Donc c'est vrai. Le PO flotte sur l'eau douce. كنعرفوا أنواع ديال البلاستيك خصنا نكونوا ضابطينهم. Donc le PE flotte sur l'eau salée. نديروا لا بأس نديروا واحد التذكير. PE est caractérisé عند واحد المميزة خاصة. Il flotte sur l'eau salée. PS flotte sur l'eau douce. PVC brûle avec une couleur verte. PS attaqué par l'acétone. إذا هاد PE شنو قالوا لنا هنا؟ PE flotte sur l'eau douce. Information fausse. Faux. Un électron porte une charge positive. Électron كنعرفوا أن الإلكترونات شحنتها سالبة. Donc un électron porte une charge négative et n'est pas positive. Faux. Donc le zinc est attiré par l'aimant. Donc المعلومات شنو هو الفلز الذي ينجذب إلى المغناطيس؟ هو لو فير، الحديد، ماشي الزنك. دونك فو. اوكي، ولا نقراو المعلومة التمرين الثاني ونجاوبوا عليه. Complétez les phrases par les mots suivants. noyau، matériau، électron، recyclable، قابل لإعادة التدوير، verre، زجاج، métaux، فلزات، numéro atomique، العدد الذري. Les trois classes principales matériaux utilisés au quotidien sont les plastiques et les. إذا شنو هما أهم المواد المستعملة في حياتنا اليومية؟ كاين لي بلاستيك وكاينين لي فير الزجاج أو المواد الزجاجية، وكاين لي ميتو الفلزات لي ميتو. دونك هادو خصنا نكونوا ضابطينهم مزيان. لاتوم اي كونستيتي دان، كنعرفوا أن الذرة تتكون من نواة في المركز وتحيط بها إلكترونات. لاتوم اي كونستيتي دان كوان ايدي دان نوايو في المركز au centre et des électrons qui tournent. وهاد des électrons كتسمى nuage électronique ou bien des électrons. ممكن نلقاو في بعض التمارين دي nuages électroniques، راه هما les électrons. OK، tourne autour du noyau en formant un nuage électronique. تتكون هذه الإلكترونات سحابة إلكترونية. On peut fabriquer le même objet avec différents. يمكن صناعة نفس الجسم من عدة مواد. Donc de différents matériaux. من عدة مواد. Différents matériaux. Exemple, chaise en fer, chaise en plastique. Le nombre des charges positives dans le noyau. شنو هو المفهوم الذي يمثل عدد الشحنات الموجبة في الذرة؟ هو العدد الذري. سي لو نيميرو اتوميك، والرمز ديالو هو زد. دونك لو نيميرو اتوميك، هذا خصنا نضبطوه مزيان، راه كيتعطى بزاف. لو نيميرو اتوميك سي لو نومبر دي شارج بوزيتيف دون لو نوايو. لو تريونغل سينيفي كو لو بلاستيك اي. غالبا انواع ديال البلاستيكات كنلقاو فيها هاد المثلث كنلقاو فيه واحد الرمز. هاد المثلث كيعني ان هاد الماده قابله لاعاده التدوير. غوسيكلابل، والعدد اللي كيكون هنا لداخل عدد المرات التي يمكن اعاده تصنيع هذا البلاستيك، يعني نستعملوه عده مرات. غوسيكلابل. اوكي. Voilà pour l'exercice, la question numéro 2. On passe maintenant à la question numéro 3. Je coche la bonne réponse. نختار الجواب الصحيح. CU du plus est l'atome de cuivre. كيا غير تنشوف هاد بلس ولا موان، هادي راه كتسمى ايون. إلا كان بلس إلا بيردو. الاتوم بيردو ان نومبر ديليكترون. 2 بلس فقد 2 الكترونات. كون كان 3 بلس فقدت الذره 3 الكترونات. كون كان موان اكتسب غاني. دونك غاني 2 الكترون نو، على حقاش عندنا هنا بلس. بيردو 2 الكترون سي لا بون ريبونس. بيرد ان الكترون، امتى غنقولوا بيرد ان الكترون؟ كون كانت هنا سي او بلس ماشي 2 بلس فقط. لا شارج دان الكترون، كنعرفوا ان الكترون واحد، والالكترون كتكون الشحنه ديالته سالبه. دونك ماشي او موان الا كانت موان الفوق هذا رمز الالكترون. موان او هذا هو الشحنه ديال واحد الالكترون، بلس او هذا موجب. نو، كنعرفوا ان شحنه الالكترون كتكون دائما سالبه. موان زان الكترون. فوالا لا بون ريبونس. لو ميتال لو بلو ليجير يعني عنده كتله حجميه خفيفه.
راه درنا 3 د الفلزات. كاين فلز النحاس يتميز بلونه الأحمر الأجوري. لو كويفر est caractérisé par sa couleur rouge brique. Le fer est attiré par l'aimant. الحديد ينجذب إلى المغناطيس. وبقى ليا لو ميتال لو بلو ليجير سي l'aluminium. أخف الفلزات هو الألومنيوم، ماشي لو كويفر ماشي لو فير. اوكي. On passe maintenant à la question numéro 4, relié par une flèche. نصل بخط. هادو اللي فيهم موان ولا بلس سون دي زيون ايونات، اللي ما فيه لا موان لا بلس كيتسمى اتوم. اذا اتوم هذا تهنينا منه، فوالا لاتوم سي لاتوم دو فير. بقى ليا موان، الا كان موان كنقولوا غانيي، الى غانيي يعني سالب، بيردو موجب، هذا سالب الى غانيي 2 الكترون. اتوم غاني 2 الكترون، فوالا هذا عند هنايا. اتوم بيردو بوزيتيف، فوالا الجواب صحيح هو هذا. Voilà, on passe maintenant à la question suivante. Exercice numéro 2. Complétez le tableau. عندنا واحد الجدول غادي نعمروه. H+, NH4+, Cl-, etc. انيون خصنا نعرفوه دائما يحمل شحنة سالبة. كاتيون دائما يحمل شحنة موجبة. اوكي. مونو اتوميك، مونو من نفس النوع من الذرات. اذا بولي اتوميك ذرات مختلفة. نبداو ب H+. فيه بلس كاتيون. واش غادي نحطوه هنا ولا هنا؟ بما انه فيه H+ ما فيهش عدة ذرات غنكتبوه هنايا H+. اوكي. NH4+, بلس يعني غنحطو كاتيون. فيه N وفيه H غادي يكون بولي متعدد الذرات NH4+. Cl-، ردوا البال هاد الحرف الثاني مينيسكول. الا كان الحرف الثاني مينيسكول راه نفس الذرة، بما انه سالب غيكون هنايا مونو اتوميك نفس النوع من الذرات. Na+، واخا جوج الحروف، الحرف الاول ماجيسكول، امتى كنعرفوا الذره بحرف ماجيسكول؟ عندنا حرف واحد فقط ماجيسكول، اذا هذه مونو نفس الذره Na+، سيتادير بلس غادي تكون Na مينيسكول بلس مونو اتوميك. SO4 دو موان، اس ماجيسكول او ماجيسكول بولي دو موان سالب، يعني غيكون هنايا SO4 دو موان فيرغول اس دو موان غيكون هنايا S2- لحقاش نفس الذرة وسالب. HCO-، on a plusieurs atomes, c'est-à-dire polyatomique, c'est-à-dire anion polyatomique, car il est négatif. Mg2+, ici M majuscule, voilà, c'est un cation monoatomique. Voilà, on passe maintenant à l'exercice numéro 2. Classez les mots suivants selon le tableau. إذا عندنا شنو هذا الجدول؟ فيه فير حديد، فواتور سيارة، بوليستيرين هذا هو داك البلاستيك بي اس. اوكي. الومنيوم فلز الالومنيوم. كور جسم، واضح بان لا فواتور هي جسم يتكون من عده مواد. فواتور ايسي. بقاو لينا لي ماتيريو، المواد، لي ميتو الفلزات بلاستيك. دونك لو فير الحديد غيكون سي ان ميتال. اوكي. الومنيوم حتى هو غيكون هنا الومنيوم، هادو فلزات. اوكي. فلزات الومنيوم. بلاستيك بقى لينا بوليستيرين. لو نيميرو اتوميك دو لاتوم d'aluminium AL Z = 13. لو نيميرو اتوميك، هاد لو نيميرو اتوميك هو عدد الكترونات الذره او عدد الشحنات الموجبه. دوني لو نومبر دي الكترون دو لاتوم d'aluminium، هو هاد زد يعني 13 الكترون، هذا هو عدد الكترونات هاد الذره. اوكي. ردوا البال هاد 13 ما ندير معاه لا موان لا بلس، الكترون نكتبها الكترون هكذا. Déterminer la charge des électrons de l'atome d'aluminium. La charge des électrons كنعرفوا ان القاعده باش كنحسب لا شارج ديال الالكترون ديال لاتوم كنديروا ناقص زد فوا او. اشنا هو الزد؟ هو 13 نديروا موان 13 ونزيدوا لها او سولمون. اوكي. اون كولومب كنعوض هاد او، كنعوض هذوك او ب 1.6 في 10 أس ناقص 19. اوكي. كولومب ونحسب فقط. On trouve moins 20,8 fois 10 exposant moins 19 coulombs. Ok. Voilà. Déterminer la charge du noyau de l'atome d'aluminium. La charge du noyau en fonction de شنو العلاقة باش كنحسب شحنة النواة؟ دائما كندير بلس زد فوا او النوايو دو لاتوم، وهي هذيك زائد 13 او ما غاديش تغير. اوكي.
Maintenant, calculer la charge de l'atome de l'aluminium. La charge de l'atome, calculer. شنو كنعرفوا أن شحنة الذرة كنديروا شحنة إلكترونات, c'est-à-dire moins 13 fois E, plus la charge du noyau, plus 13 fois E. ودائما شحنة النواة راه كنلقاوها منعدمة. داكشي اش كنقولوا l'atome est électriquement neutre. الذرة متعادلة كهربائيا. يعني الشحنة الإجمالية تساوي صفر. علاش؟ لأن عدد الإلكترونات يساوي عدد الشحن الموجبة. وحدة سالبة وحدة موجبة عددان متقابلان مجموعهما يساوي صفر. L'atome d'aluminium a perdu 3 électrons. غير نشوف perdu راه كتصبح ion positif. Pour donner l'ion de l'aluminium, déterminer la charge des électrons de l'ion de l'aluminium en fonction de E. يعني بغينا شحنة إلكترونات الأيون. ردوا البال راه كاين فرق. راه إلكترون دو ليون. السؤال السابق حسبنا لي زيليكترون دو لاتوم. لي زيليكترون دو لاتوم راه كاين فرق بيناتهم. نشوفوا دابا ليون. اشنو وقع للذرة؟ الذرة فقدت 3 دي زيليكترون. كان عندها 13. إلا مشاو ليها 3 غيبقاو ماذا؟ غيبقاو 10. من جبنا 10 13 ناقص 3. إلا خلينا أكثر خطأ. لي زيليكترون الشحنة ديالتها كتكون سالبة وكنزيد دائما داك أو. وإلا حسبنا غنلقاو موان 10 فوا أو. علاش؟ Déterminer la charge du noyau de l'ion de l'aluminium. La charge du noyau. La charge du noyau. لو نوايو ما كتغيرش كتبقى بحال الذرة بحال الأطوم. يعني زائد زد فوا أو تساوي 13 فوا أو. أوكي. Déterminer la charge de l'ion. La charge de l'ion de l'aluminium. دابا شحنة الأيون ديال الألومنيوم. يعني شحنة إلكتروناته اللي لقينا موان 10 فوا أو. زائد شحنة نواته اللي ما غاديش تغير بلس 13 فوا او. و 13 ناقص 3 هي 3 او. اوكي. دونك écrire la formule de l'ion de l'aluminium. صيغة الأيون نحتفظ بنفس صيغة الذرة. باش كنرمزوا الألومنيوم كنرمزوا ليها ب A L. perdu. إلا قلنا perdu راه بوزيتيف كندير بلس. combien d'électrons il a perdu؟ فقدت 3 إلكترونات c'est-à-dire AL 3 بلس. Déterminer le type de cet ion. ما هو نوع هذا الأيون؟ عنده نفس النوع من الذرات. c'est un وعنده plus c'est un cation monoatomique. Ok, monoatomique. Voilà, maintenant on passe à l'exercice numéro 4. Un fil électrique est constitué de 2 matériaux. عندنا واحد السلك كهربائي فيه 2 أنواع من المواد. كاين المادة A والمادة B. المادة B عطاوها لنا لو كويفر. La figure C-contre représente une coupe agrandie de ce fil. عندنا واحد الصورة جانبية. Quelle est la couleur du matériau B? B لو كويفر. ولو كويفر كيتميز بلونه الأحمر أجوري. rouge brique. Ok. À quelle famille appartient le matériel B? La famille درنا 3 familles. كاينه البلاستيك وكاينه لو فيغ الزجاج وكاينه لو ميتال. دونك ميتال يعني فلزات. اوكي لحقاش مو فلز. كاين لا بروبريتي الكتريك دو ماتيريو بي. اشنا هي الخاصيه اللي كيتميز بهذا الفلز؟ الكتريك يعني كهربائيه. كوندكتور موصل للكهرباء. كوندكتور الكتريك. اوكي. وهذا باش مغلف البلاستيك كيكون عازل ايزولون. on brûle le matériau A. brûle يعني تنحرقوه à la flamme et le couleur vert. يعني هذيك الشعله ديالو كتكون عندها اللون الاخضر. quel est le nom de ce matériau؟ كان الرمز ديالو اختصار PVC. وهذا كيعني هاد P كتعني بولي متعدد بولي. هاد C كتعني كلورور. وهاد في كتعني فينيل دو فينيل. خصني نضبط هادي كما هي. اوكي. دونك ماتنون دوني سون سامبول. هذا فيه واحد الدائره يعني كتعني انه ريسيكلابل. وكتكون هنا واحد الرقم 3 يعني اون بو ممكن اعاده تدويره 3 مرات. فوالا ميرسي اي على بروشين فيديو ان شاء الله.